السلام عليكم. نحن نقص عليك أحسن القصص. كان ليعقوب عليه السلام 12 ولدا. يعقوب عليه السلام has 12 kids. وكان منهم يوسف عليه السلام. One of يوسف عليه السلام. كان إخوة يوسف عليه السلام. Brothers of يوسف عليه السلام لا يحبون يوسف عليه السلام. Don't love يوسف عليه السلام. قرر الإخوة brothers decided على إخراج يوسف عليه السلام. Get out يوسف عليه السلام من البلد from country. ذهب الإخوة بيوسف عليه السلام. Brothers went with يوسف عليه السلام إلى المكان بعيد far away. فألقوه في البئر. They pushed it into the well. أخذت قافلة يوسف عليه السلام. قافلة people take يوسف عليه السلام من البئر from well. فأعطوه وزير مصر. They gave him to minister of مصر. نشأ يوسف عليه السلام. يوسف عليه السلام grew up في بيت الوزير in the house of minister. ذات يوم one day saw ملك مصر king of مصر رؤيا a dream. فقال he said إني أرى 7 بقرات سمان. I saw 17 cows يأكلهن 7 نجاف eating 7 fat cows. و7 سنبلات 7 sheep. لم يقدر أحد من العلماء there was no scholars على تعبير هذه الرؤيا to interpret his dream. فقال يوسف عليه السلام. يوسف عليه السلام said يا أيها الملك O king يأتي على مصر 7 سنين مخصبة will came 7 years well-being. ثم يأتي من بعد ذلك 7 سنين مخصبة. Then 7 years will come famine. ثم يأتي سنون مخصبة. Then 7 years came well-being. فرح الملك. The king was happy بهذه التعابير by interpreting the dream. جعل الملك يوسف عليه السلام. The king made يوسف عليه السلام وزيرا minister. فجاءت 7 سنين مخصبة. After some years 7 years well-being. ثم جاءت سنون مجدبة. Then 7 years came famine. فبدأ يوسف عليه السلام يوزع الطعام. يوسف عليه السلام distribute food بين الناس between people. فشاع هذا الخبر بين الناس. This news spread between people. فأرسل يعقوب عليه السلام. يعقوب عليه السلام sent بنيه إلى مصر kids to مصر. فذهب إخوة يوسف عليه السلام. Brothers of يوسف عليه السلام went إلى مصر to مصر. أعطى يوسف عليه السلام. Brothers of يوسف عليه السلام gave طعامهم food. ذهب إخوة يوسف عليه السلام. Brothers of يوسف عليه السلام went إلى مصر مرة أخرى للطعام again for food to مصر. فقال يوسف عليه السلام. يوسف عليه السلام said هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون? Do you know what you did to your brother Yusuf because of your ignorance? قالوا they said أإنك لأنت يوسف? Are you يوسف? قال they said أنا يوسف وهذا أخيه. I am Yusuf. You are my brothers. السلام عليكم.